أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حدثني الشيخ المتقن الزاهد المحدث العلامة السيد محمد عاقل بن أيوب السهارنفري حفظه الله ورعاه ونفعنا بعلومه وحشرنا في زمرته. قال: حدثنا شيخ العرب والعجم الشهير بين الآفاق محمد زكريا بن يحيى الكاذبي مولدا ثم المدني وفاة. قال: حدثنا الشيخ خليل أحمد السهارنفري قال: حدثنا الشيخ محمد مظهر النانوتبي وعبد القيوم المذهبي قال: حدثنا الشيخ محمد إسحاق الدهلبي قال: حدثنا سراج الهند الشيخ عبد العزيز الدهلبي قال: حدثنا الإمام ولي الله بن عبد الرحيم الدهلبي قال: حدثنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال: حدثنا الشيخ أبو إسحاق إبراهيم بن الحسن الكردي الكوراني الشاذوري قال: حدثنا الشيخ أحمد بن محمد القشاشي قال: حدثنا أبو المواهب أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال: حدثنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن حمزة الرملي قال: حدثنا شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد الأنصاري قال: حدثنا شيخ الإسلام الحافظ شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن علي بن محمد المعروف بابن حجر العسقلاني قال: حدثنا الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي قال: حدثنا الشيخ أبو العباس أحمد بن طالب الحجار قال: حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن المبارك الزبيدي قال: حدثنا الشيخ أبو الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي قال: حدثنا الشيخ أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد الداودي قال: حدثنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموية السرخسي قال: حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف الفربري قال: حدثني أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري. اللهم انفعنا وارفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا عمرو بن علي قال: حدثنا أبو عاصم قال: حدثنا قرة بن خالد قال: حدثنا أبو جمرة الطبعي قال: قلت لابن عباس رضي الله عنهما فقال: قدم وفد عبد القيس على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا إن بيننا وبينك المشركين من مضر، وإنا لا نصل إليك إلا في أشهر حرم. فقلنا بجمل من الأمر إن عملنا به دخل الجنة وندعو إليها من وراءنا. قال: آمركم بأربع وأنهاكم عن أربع. آمركم بالإيمان بالله. وهل تدرون ما الإيمان بالله؟ شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وطعموا من المغنم الخمس. وأنهاكم عن أربع: لا تشربوا في الدباء والنقير والطغوف المزفتة والحنتمة. وبه قال: حدثنا قتيبة بن سعيد قال: حدثنا الليث عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم: أحيوا ما خلقتم. وبه قال: حدثنا أبو النعمان قال: حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة ويقال لهم: أحيوا ما خلقتم.
وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابن فضيل عن عمارة عن أبي زرعة سمع أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قال الله ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو شعيرة. باب قراءة الفجر والمنافق وأصواتهم وتلاوتهم لا يجاوز حناجرهم. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس بن مالك عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كالمدرجة طعمها طيب وريحها طيب والذي لا يقرأ القرآن كالتمرة طعمها طيب ولا ريح لها. ومثل الفاجر الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر. ومثل الفاجر الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة طعمها مر ولا ريح لها. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري وحدثني أحمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال أخبرني يحيى بن عروة بن الزبير أنه سمع عروة بن الزبير قالت عائشة رضي الله عنها سأل ناس النبي صلى الله عليه وسلم عن الكهان فقال إنهم ليسوا بشيء فقالوا يا رسول الله فإنهم يحدثون بالشيء يكون حقا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك الكلمة من الحق يخطفها الجني فيقرقرها في أذن وليه كقرقرة الدجاجة فيخلطون فيه أكثر من 100 كذبة. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج ناس من قبل المشرق ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم إلى فوقه. قيل ما سيماهم قال سيماهم التحريق أو قال التسبيد. باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد أن القسطاس والعدل بالرومية ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاصد فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشهاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم